السلام عليكم خوتي خواتاتي الاموات الابوات ديالنا، صحيحتكم لاباس خارج الوطن وداخل الوطن. نتمنوا هذا الفيسبوك ان شاء الله والواتساب يتحلوا ان شاء الله، ونتستافدوا منهم ونتعلموا منهم، شحال من حاجه تنتعلموها منهم، وتهضروا مع الحباب ومع الاصدقاء ومع الخوت ومع الناس العزاز بزاف بزاف. والله العظيم نتمنى يكون خير من هنا لقدام. صحيحه نتوما هانيين كي دايرين اخوتي مع هذا الوباء؟ كدايرين مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ الله يهز علينا هذا الوباء والله يشافي مرضاه ويرحم موتاه ويفاجئ علينا ربي وعلى امه محمد. كي اخوتي لاباس عليكم؟ خارج الوطن داخل الوطن، اللي يخطيكم عليا والمعاونه ديالكم، ونتمنى من الله يفرحكم داكشي اللي تتبغيو في الحياه ديالكم، ويوفقكم ربي الحبيب ويسهل عليكم ربي ما تتمنوا في حياتكم، والدعاء ديالكم والمعاونه ديالكم والبارطاج ديالكم تنطلب من الله يجعل لكم في ميزان حسناتكم، وفقكم ربي للخير ويسعدكم في الدنيا والاخره. واللي يخطيكم كاع اللي تيعاون خوه المسلم ربي سبحانه وتعالى ما غاديش يخيبو، واللي يخطيكم الله يجعل في ميزان حسناتكم، والله يهز علينا هذا البركان، والله يفاجئ علينا على ديك الارض السعيده، والله يجعل ربي يفاجئها من عنده ويرحم موتاه واحيائه. يا ربي الحبيب يرحم داك البحر ويرحم داك الشجر، ويرحم ربي ديك الدنيا وما فيها. هادشي ما تنطلبوه خوتي، الله يدير لينا تاويل الخير اللي يحرمنا من الرحمه ديال الله سبحانه وتعالى. ربي يرحمنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض، اللي يحرمنا من الرحمه ديال الله سبحانه وتعالى خوتي. اللي يخطيكم عليا، واليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الوصفه ديال فقر الدم. ما عرف المشكل اللي كان عندي فاش خسر ليا بنادم في كرشي عنده 4 شهور وركب عليا فقر الدم، لحقاش كانت فيا السيلان وضاع مني الدم بزاف. داكشي علاش اخوتي خرج ليا الطبيب الدواء، واني انا استعملت الدواء ديال العرب ولقيت النتيجه والحمد لله. قلت علاش ما نجربش هذه الوصفه مع خوتي وخواتاتي والميمات والابوات ديالنا ونفيدهم بها كما انا فادتني ولقيت عليها نتيجه، فانتم يفيدكم بها. ونتمنى من الله ما يحرمناش من الرحمه ديال الله. اللهم ارحمنا فوق الارض وتحت الارض يوم العرض. وهانتم تابعوا معنا ان شاء الله خوتي وتجربوا ان شاء الله الوصفه وتلقاو عليها نتيجه، نطلبوها من الله سبحانه وتعالى. واللي لا يحرمكم من الرحمه ديال الله، الله يفاجئ عليكم وعلينا وعلى جميع المسلمين اخوتي. وهانتم تابعوا معايا ان شاء الله باذن الله. وهانتم اخوتي تتشوفوا معايا عندنا العدس هنايا، كاين ديال كندا كاين ديال البلاد، نتوما تحتاجوا اللي بغيتو. صافي انا صيفط البنت جابت لي هذا العدس، بسم الله توكلنا على الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا العدس اخويتي تناخذ 5 دراهم تنطحنها، وانتم تطحنها في مونينيكس، وراه باقي عندي انا دابا ما نطحنهاش، ها هو تنستعملو لحقاش ملي كنت اخوتي فيا كان فيا صعيب تنوض سخفانه ومدقدقه واليدين ديالي محلوله ليا وصحتي كلها تضرني. مني كان خسر ليا بنادم التهليل في كرشي، كانت عندي ديك الساعه 4 شهور وركب عليا فقر الدم. صافي مشيت درت التحاليل وداكشي قالوا لي راه فيك فقر الدم ومع التدواز وداكشي ضروري غيقيسك. بقيت نستعمل، خرجوا لي هاد الكينو، خرجوا لي ديك الكينه اللي كنت وريتكم فاش كان خسر ليا التهليل. هذه المره الثانيه خرجوا ليا في السويسي اخوتي، هذه بقيت نشربها دابا مده 3 شهور باقا تنشربها. واني باش نعاون راسي بهذا العدس، هو باش نعاون الا كليت العدس راه بحال اللي كليت نص حبه ديال هذه. وانا راه العدس تناكل عي معلقه خوتي صغيره، عي معلقه صغيره مع كاس ديال دانون، نص كاس ولا كاس ديال دانون، ولا ما عندكش دانون شربي الحليب، لا ما عندكش الحليب دوزيه مع الماء ماشي مشكل. هذه كل صباح ملي تنوض على الريق اخوتي تتهزوا معلقه. انا دابا باقا ما فطرتش باش نوريكم ان شاء الله يا ربي. يا بسم الله لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يجيب الشفاء لينا ولأمة محمد اجمعين. يا بسم الله قدامكم اخوتي ان شاء الله يا ربي. استعملته باش تعرفوا ضانون، اي ضانون كان عندكم ولا اي حليب. اي حليب عندكم اي ضانون تستعملوه، وراه وصفه سحريه وصفه مجربه خوتي، الله يجازيكم بالخير ونتمنى تجربوها ان شاء الله ما يكون على الشفاء والرحمه لكم ولينا ولأمة محمد. ونتمنى اللايكات ديالكم والبارطاج ديالكم معايا
الله يجازيكم بالخير، الله يرحم بها الوالدين، والهلا يخطيكم معايا خوتي ديما معاونيني ومشجعني. تنتمنى من الله ما يخيبكمش وما يحرمكمش من جنة الفردوس ان شاء الله باذن الله تعالى. والله يجازيكم بالخير. هو العدس نتوما عارفين الفوائد ديالو، ماده حديديه، وكاين اللي تيستعملوا بالنهار تيطيبوا وياكلوا، وكاين اللي تيستعملوا بالليل. واني بالليل تيكون الهضم مزيان في المعده ديال الانسان وصحي وتيدير النعاس، لا هو ولا اللوبيا ولا القطاني كاملين اخوتي، وماده حديديه وصحيه للدس ديالنا وتيعطي منفعه. وانتم عارفين الماده الحديديه اللي فيه والمنافع اللي في العدس. ونتمنى ينال الاعجاب ديال الوصفه اللي وريتكم واللي جربتها قدامكم. والله يسهل عليكم وعلى أمة محمد يا ربي. نتوما شفتوا هاد الكينه كنخرج ليا الطبيب وتنستعمل جوج في النهار. انا مني وليت تنستعمل العدس وليت تنستعمل غير حبه في النهار، حيت هاد الماده ديال العدس حديديه وتيعطي القوه والدم في الذات وتيعاون. انا ما بغيتش نقطع الدواء ديال الطبيب، ضروري نستعمل الدواء اللي عطاني الطبيب. واني هاد دواء العرب راه حتى هو مفيد اخوتي للصحه وتا هو تيعاون. ونتمناو من الله يشافينا ويشافي ربي امه محمد ويهز علينا ربي هاد الوباء ويهز علينا هاد البركان ان شاء الله يا ربي. والهلا يأدي به شي مسلم، والهلا يأدي به شي حيوانات على وجه الارض، والهلا يأدي به بحر وويدان وجبال. ونتمناو من الله يفاجئها على هاد الناس وعلى هذيك الارض اللي حرمنا من الرحمه ديال الله. ربي يرحمنا فوق الارض وتحت الارض يوم العرض، ربي يرحمنا فوق الارض وتحت الارض يوم العرض. يا ربي ما تحرمناش من وجهك العزيز، يا ربي ما تحرمناش من وجهك العزيز. والهلا يخطيكم عليا خوتي، والله يوفقكم ويوفق ربي امه محمد، والله يسعدكم ويسعدنا ويسعد ربي الجميع المسلمين. والهلا يخطيكم على خوتي، ومع السلامة خوتي، مع السلامة. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله يوفقكم ويوفقنا ويوفق ربي أمة محمد. اللي يخطيكم عليا خوتي، وما تنسوش ليا اللايكات والبارطاج. الله يجازيكم بالخير، الله يفتح ربي أبوابه في وجهكم إن شاء الله يا رب.